عمر حلمي هذا تدري شو يسمونه؟ عمار العبادي قال لي حمص بطينه. بعد يمي بس حمص بطينه، لا تقول لي حمص بطحينه ابد، عبرها. سامع كاظم الساهر شو يقول؟ فراشه جئت القي كحل اجنحتي هي اجنحتي. هاي جزريه. هاي جزريه. تمام. هاي فواكه، مشكل فواكه. عندك كورسلو، هاي لهانه كورسلو. جرب يمي. اي. وجرب يم غيري. حلو. وتعال احكم. طبعا احمد الساهر من اشهر الاشخاص اللي يبيعون المقبلات ببغداد، حاليا هو يصنف روحه number 1 على بغداد ومنطقة الكسرة. شوف الناس اللي بالتعليقات مجربين احمد الساهر ولا لا. هذا شوندر. تمام. هاي سلطة فول. حلو. بعد شنو هو؟ هاي سيزر دجاج. هاي سيزر. هذا مو هاي سلطة ذره. هاي البيتنجانيه. هاي بيتنجانيه. شنو شيخات الناصريه مالت هلي. اي. هذا المنتوش والفنتوش. حلو. وهذا الجوز واللوز. هاي الصينية اللي سويناها الشيف احمد الساهر تقريبا بيها 14 نوع، وهاي سعرها اللي قدامكم 13000. اذا تريدون تجربون اطيب المقبلات ببغداد راح تلقوها يم احمد الساهر، مكاننا راح تلقونه بالكسرة. لا تنسون تتابعوني، انا عمر حلمي.